هل التنوين من علامة الفعل المضارع؟ هل التنوين من علامة الفعل المضارع؟ لا، أحسنتم. هل دخول ياء المؤنثة المخاطبة من علامة الفعل الماضي؟ أحسنتم. هل من علامة الحرف أن يقبل التنوين؟ هل التاء المؤنثة علامة الماضي؟ في أوله؟ أحسنتم. طيب. ما علامة المضارع؟ ما هي علامة المضارع؟ ليست الضمة. حتى الاسم يشترك فيها. أقصد إيه؟ نرجو أن نلتزم بما ذكرنا. هناك علامات لم نذكرها، نلتزم بما ذكرنا حتى تحفظ. تقول لم ولن. أحسنتم. تقول لم ولن. نلتزم بما ذكرنا حتى بعض الإخوة يصير عندهم غبش مع كثرة العلامات. ما هي علامة الأمر؟ ما هي علامة الأمر؟ يقبل الياء. أحسنتم. في أوله. في آخر. أحسنتم. في آخر. تمام. طيب، ما هي أقسام الكلام؟ ما هي أقسام الكلام؟ جيد. طيب، هنا سؤال صعب قليلا، لا أعرف هل ستذكرونه. ذكرناه في الدرس الماضي وقلنا ما الدليل على أن الكلام ينقسم إلى اسم وفعل وحرف فقط؟ ما الدليل على هذا؟ هل من مذاكر؟ ما الدليل على أن الكلام ينقسم إلى اسم وفعل وحرف فقط؟ كلام العرب والقرآن والسنة، لأنه بحث علماء هل فيه علامات رابعة فلم يجدوا إلا 3 عرفوا ذلك بالاستقراء. الأخ أو الأخت روافد. نعم، هذه كلها الشروح التي ذكرتموها، ولكن العضو روافد ذكر الاستقراء وأيضا كلمة أخرى، الاستقراء والتتبع. بالاستقراء والتتبع وجدوا أنه لا يخرج عن 3 أقسام: اسم وفعل وحرف. أحسنتم. طيب، ممكن الآن نبدأ في درسنا اليوم. نبدأ في الدرس الجديد اليوم إن شاء الله. كل الإخوة حضروا. طيب إخواني، هناك في الآية الرومية
كلام مبسط، ولكن نريد أن نغير في الترتيب، نريد أن نغير في ترتيب الأبواب. فالمبتدأ يصعب عليه أن يدخل مباشرة إلى المعرب والمبني دون أن يفهم علامات الإعراب، يحفظ العلامات ثم يبدأ يطبقها في الإعراب والبناء. فسنبدأ بتعريف أنواع الإعراب أو ما يتم عليه الإعراب والبناء، ثم ندخل بعد ذلك إلى العلامات وإلى الإعراب والبناء، وهي من أسهل الطرق المجربة في فهم علم النحو. طيب إخواني، علم النحو يدور في الاسم والفعل والحرف، ولكن الاسم والفعل والحرف يأتي بأشكال متعددة، لا يأتي فقط اسم مفرد، أو يأتي فقط فعل جامد مثلا، أو فعل غير متصل بآخره شيء مجرد يعني، بل يأتي متعدد متغير، فنريد أن نفهم هذا التغيير. الاسم له أقسام، لابد أن نعرفها جيدا، ما هي هذه الأقسام؟ ونبدأ بالاسم المفرد. تحفظونها هذه جيدا، وأحد الإخوة يتابع معي على الشات بالكتابة. أولا، الاسم المفرد. ما هو الاسم المفرد؟ الاسم المفرد هو ما دل على واحد أو واحدة، ما دل على واحد أو واحدة، مذكر أو مؤنث، ليس هناك فرق، مذكر أو مؤنث، هذا الاسم المفرد. مثاله شجرة، رجل، بيت، كتاب، هذا الاسم المفرد هو ما دل على واحد أو واحدة، يعني ما دل على مفرد مذكر أو مؤنث، ما دل على مفرد سواء كان مذكر أو مؤنث، ولكن هو مفرد فنريد أن نفسره بواحد أو واحدة لكي يفهم. واضح الاسم المفرد؟ علامة واضح طبعا 1، غير واضح 2، حتى أعيد. الذي لا يزال غير واضح يعمل رقم 2 فقط، وسنعيد إن شاء الله، يعني واضح إن شاء الله. طيب، ننتقل بعده. المثنى. ما هو المثنى؟ هو ما دل على 2 أو 2، هو ما دل على 2 أو 2، يعني مذكر أو مؤنث، ويلحقه ألف ونون أو ياء ونون،
ويلحقه ألف ونون أو ياء ونون. فنقول في رجل ماذا؟ حالتين، رجلان أو رجلين. أحسنتم. فنقول في رجل رجلان أو رجلين. لماذا؟ هذا سنأتي له لاحقا. لا تسأل عن أشياء إن شاء الله تأتي. نحفظ الآن هكذا أن له حالتين، إما بالألف والنون أو بالياء والنون. هذه أو هذا مثنى. نعم سنأتي إليه الأخ سنترتن، سنأتي له إن شاء الله. لا تستبق حتى بعض الإخوة يلتبس عليه الأمر. نعم أحسنت. طيب مثال للمثنى من كل الإخوة، مثال للمثنى، كل واحد يأتي بمثال. كتابين، شجرتين، أحسنتم. بابين، شجرتين، كتابان، امرأتين، فتيان، قلمان وقلمين. أحسنتم. جيد. هل المثنى واضح الآن؟ واضح المثنى؟ جيد. ننتقل إلى القسم الثالث أو إلى النوع الثالث، وهو جمع المذكر السالم. ما تعريفه؟ هو ما دل على أكثر من اثنين، وليس اثنتين سيأتي معنا. اسمه مذكر ما دل على أكثر من اثنين بزيادة واو ونون أو ياء ونون، وما دل على أكثر من اثنين بزيادة واو ونون أو ياء ونون. فنقول في رجل، فنقول في مسلم ماذا؟ مسلمون أو مسلمين، واو ونون أو ياء ونون. ونقول في صامت صامدون أو صامدين. ونقول في عائد عائدين أو عائدون. سنتم. جمع سمي جمع لأنه أكثر من اثنين، سمي جمعا لأنه أكثر من اثنين، وسمي مذكرا لأنه يدل على مذكر ليس له علاقة بالمؤنث، يعني يخص المذكر فقط. وسمي سالما لا نذكره إلا بعد أن نعرف ما هو جمع التكسير. فإذا عرف جمع التكسير إن شاء الله نعرف ما هو السالم. سنأتي نتركه إلى بعد جمع التكسير إن شاء الله. طيب إخواني، ننتقل إلى النوع الرابع، وهو جمع المؤنث السالم. وتعريفه هو ما دل على أكثر من اثنتين بزيادة الألف والتاء. هو
أحسنتم. فنقول في مؤمنة فنقول في مؤمن مؤمنات، وفي مسلم مسلمات، وفي قانت قانتات، وفي صائم صائمات. وذكر البتول في مدرسة أو مدرس مدرسات. طيب أحسنتم. واضح جمع المؤنث السالم؟ وضح جمع المؤنث السالم؟ جيد. ننتقل إلى النوع رقم كم؟ خليكم معي. النوع الرابع والخامس الآن. الخامس. أحسنت. ركزوا تمام. النوع الخامس قالت مكلوم. الخامس. النوع الخامس وهو جمع التكسير. تعريفه هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير صورة مفرده. هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير في صورة مفرده. طيب الإخوة نرجو عدم الكتابة لأني سأبدأ بوضع بعض الأمثلة. سأبدأ قواعد جمعه كثيرة سنذكر منها مستقبلا إن شاء الله. لا أحد يكتب لأني سأضع بعض الأمثلة لأشرح عليها. طيب إخواني انظروا إلى ما كتبنا. مسلم مفرد، وفي الجهة المقابلة رجل مفرد أيضا. لا أحد يكتب حتى العبارة تظل ظاهرة لأشرح عليها. مسلم مفرد ورجل مفرد. مسلم عندما نريد أن نجمعها نضيف لها واو ونون فقط فتصير جمع. انتظر أخ حمديات، انتظر لا تكتب سنبدأ. فنضيف لها واو ونون فتصير جمع. مسلم مسلمون. مسلم فتصير مسلمون. لكن انظروا إلى الجهة المقابلة. رجل، إذا جمعنا كلمة رجل نفس الجمع الذي جمعنا به مسلم فتصير رجلون، وهذا خطأ. رجلون خطأ. لابد عندما نجمعها أن مفردها يتغير. ليست مثل مسلم لم نغير المفرد، إنما أضفنا له واو فقط فصار جمعا. لكن رجل إذا أضفنا إليها الواو والنون لا تصير جمعا، تتغير. فلذلك لابد أن نكسر المفرد، يعني نغير المفرد
نفس المفرد يتغير لا يظل على حاله، فتصير رجال، لا تجمع رجلان رجلون، بل تجمع رجال، يتغير المفرد كاملا، يتكسر ويتغير. ولذلك سميت ماذا؟ سميت جمع تكسير، جمع تكسير، لأن مفردها تكسر. أما جمع المذكر السالم فإن مفردها لم يتكسر، لكنه بقي على حاله مع إضافة فقط، فلذلك ماذا سمي؟ سمي جمع مذكر سالم، جمع مذكر سالم. فذلك سلم من التغيير وذلك لم يسلم من التغيير. هل وضح هذا أم لم يوضح؟ هل وضح أم نعيد إن شاء الله؟ إذا هو واضح سأختبركم فيه. لم يوضح. طيب دعونا نعيد. أحد الإخوة ينسخ الكلام الذي كتبناه. أحد الإخوة ينسخ العبارة وتوقفوا عن الكتابة، توقفوا عن الكتابة. الإخوة مسلم ما جمعها؟ مسلمون. مسلم مفرد أم جمع؟ أكيد مفرد، أكيد مفرد. عندما نجمعها هل نغير الميم والسين واللام والميم؟ هل نغيرها أم تظل على حالها وإنما نضيف الواو والنون فقط؟ فنقول في مسلم مسلمون فقط، نضيف الواو والنون فتصير جمع. أما رجل فإذا أضفنا لها الواو والنون مثل الأولى فتصير رجلون، وهذا خطأ. ليس هناك جمع اسمه رجلون ولا رجلان، جمع اسمه رجلان، هذه مثنى. وإنما لابد أن نغير المفرد نفسه، يتغير المفرد الذي هو رجل، لابد أن الجيم تظل مع الراء على حالتها، ثم نقدم الألف، نجعل بين الجيم واللام ألف، ثم نؤخر اللام إلى الأخير، وليس هناك أي زيادة عليها، وإنما هي تتغير وتتكسر مفردها فتصير جمع تكسير. أما تلك مسلم فلا نقول مسالم أو أو نغير المفرد مثلا، لا تتغير، إنما تضيف لها فقط حرفين في الأخير، إما واو ونون أو ياء ونون فقط. ولذلك سمي جمع مذكر سالم، جمع وهو مذكر وهو سالم لأن مفرده سلم من أي تغيير، لم يتغير المفرد. أما تلك أو الجمع الآخر فهو رجل يتغير إلى رجال، فلذلك هو جمع لكنه ليس سالم، هو جمع لكنه تكسر، تغير مفرده أي تكسر وتغير مفرده، فسمي جمع تكسير، سمي جمع تكسير. طيب نكتب سأكتب أنا وأنتم انظروا، سأكتب أنا. عندما نكتب كلمة حديقة، عندما نجمعها على الجمع المعروف نقول حديقون، وليس هناك جمع اسمه حديقون، بل لابد أن المفرد الذي هو حديق، إنما تلك هي تأنيث، المفرد لابد أن يتغير فتصير حدائق، وكما ذكر الأخ أيضا كلمة جبل، لو جمعناها جمع سالم ستصير ماذا؟ جبلون أو جبلين، وهذا خطأ، ليس هناك جمع بهذا الشكل، وإنما سنجمعها جمع ماذا؟ تكسير، فتصير ماذا؟ فتصير جبال. أحسنتم، إن شاء الله صار واضح. هل وضح إن شاء الله؟ الحمد لله.
طيب إخواني، شجرة، أشجار، تمام. أعطوني أمثلة، هاتوا لي أمثلة، كل واحد يضع مثال لجمع التكسير فقط. رمل، رمال، أحسنت. المكلوم، همسات. قصر، قصور، أحسنت، همسات. ناصر، كرمت الدولة الأطباء، هو طبيب فصار أطباء، أحسنت. ناصر الدين، أحسنت. أستاذنا، أحسنت. عندي شخص يقول سمك، أسماك. البقية، بقية الأخوة، كلب، كلاب، نار، أمير. ما شاء الله. هات لنا أمثلة غير هذه، اختر اللفظ الجيد. بارك الله فيك أخي. عالم، علماء، لون، ألوان، أحسنتم. هي مثال أخي، أحسنت، لكني أمزح معك فقط. تلميذ، تلاميذ، تلميذ، تلاميذ، خليفة، خلفاء، أحسنتم. نكتفي بهذا القدر من الأمثلة. طيب، بقي علينا قسم نكمله ثم نراجعها. طيب، القسم كم الآن؟ أين وصلنا؟ السادس، أحسنتم. طيب، النوع السادس، الأسماء الخمسة. الأسماء الخمسة، وقيل الستة، لكن لا ندخل في تفاصيل، سنذكرها إن شاء الله إذا وصلنا إلى مستوى أعلى من هذا المستوى. أقصد وينتظر. الأسماء الخمسة ذكرها الأخ، مكتوبة: أب، وأخ، وحم، وذو، وفو. والثالث هنو، ولكن هو يحذف منها لأسباب نذكرها إن شاء الله عندما نأتي إليه. ذكرها ابن مالك في ألفيته: أب، أخ، حم كذاك وهن، والنقص في هذا الأخير أحسن. سنأتي إليه إن شاء الله. طيب، أب، أخ، حم، ذو، فو، هذه الأسماء الخمسة أظنكم تسمعون عليها كثيرا، لكن نريد أن نفصلها. هي ليست أسماء خمسة إلا بشروط. الآن نريد أن نقسمها إلى مجموعات: أب، وأخ، وحم، مجموعة، ذو، مجموعة، وفو، مجموعة، يعني 3 أقسام. نقسمها إلى 3 أقسام. طيب، القسم الأول منها ما هو؟ قلنا أب، وأخ، وحم. نعيد التقسيم: أب، وأخ، وحم قسم، وذو قسم، وفو قسم، يعني صارت عندنا 3 أقسام. طيب، سنبدأ بالقسم الأول: أب، وأخ، وحم. الأب معروف، أبوك. والأخ معروف، والحم أظنه معروف. هل تعرفون ما معنى الحم أو الحمو؟ وجاء في حديث حماك. نعم. من هو لكن؟ أبو الزوج؟ لا، ليس أبو الزوج. الحمو الموت، نعم، في الحديث. لكن من هو؟ أخو الزوج. أحسنت. أخو الزوج.
أحسنت. هناك بعض الإخوة يقول أخو الزوجة، جاء عند العرب أنه أخو الزوجة، لكن الصحيح في لغة العرب أنه أخو الزوج هو الحمو. طيب، وكما جاء في الحديث الحمو الموت. أحسنت. طيب إخواني، أب وأخ وحم لها 3 شروط، إذا انطبقت عليها 3 شروط تسمى أسماء 5. إذا لم تنطبق عليها لا تسمى من الأسماء 5، تسمى اسم مفرد. اسم مفرد تخرج من الأسماء 5. طيب، ما هي شروطها؟ الشرط الأول ألا تضاف إلى ياء المتكلم. ألا تضاف إلى ياء المتكلم. ألا تضاف إلى ياء المتكلم. أحسن. طيب، فإذا قلنا في أب أبي، وفي أخ أخي، وفي حم حمي، لا تسمى من الأسماء 5. ماذا نسميها قلنا؟ ماذا نسميها؟ اسم مفرد. نسميها اسم مفرد. طيب، وإذا أضيف إليها شيء غير ياء المتكلم مثل الواو، فنقول أبو وأخو وحمو، جيد، تسمى من الأسماء 5. أبا، أخا، حما، من الأسماء 5. أهم شيء ألا يضاف لها ياء المتكلم. هذا الشرط الأول. الشرط الأول واضح. نعم، آمين وإياكم إن شاء الله. الشرط الثاني، الشرط الثاني ذكره الأخ، أن تكون مفردة. أن تكون مفردة. ما معنى هذا أن تكون مفردة؟ يعني أبو مفرد، أبا مفرد، يعني لا تكون آباء، ولا تكون في أخ إخوة، ولا أحماء. نعم، أن تكون مفردة، بهذا نستثني الكل، يعني غير مثنى غير مجموعة. تكون مفردة غير مثنى غير مجموعة، معروف. نحن قلنا أن تكون مفردة يعني تشمل خروج الكل. جيد، واضح. أن تكون مفردة يعني إذا ثنيت أو جمعت لا تصير من الأسماء 5. الشرط الثاني، الشرط الثاني واضح. طيب، ننتقل إلى الشرط الثالث والأخير في القسم الأول. الشرط الثالث ألا تصغر. ألا تصغر. فإذا صغرت خرجت من الأسماء 5. إذا صغرت خرجت من الأسماء 5. فلا نقول في أب أبي ولا أخي. وضح. فإذا قلنا أبي لا تصير من الأسماء 5، وإنما تصير اسم مفرد كما ذكرنا. وكذلك أخي، وكذلك حمي. همسات، اكتب هذه 3 الشروط. العضو همسات، اكتب 3 الشروط لكي توضح للإخوة، لكي تكون واضحة للإخوة. قلب مكروه،
سبقكم. أحسنت بارك الله فيك. أب وأخ وحملها 3 شروط: ألا تضاف إلى ياء المتكلم وليس إلى الياء المتكلم، إلى ياء المتكلم، أن تكون مفردة، ألا تصغر. أحسنتم بارك الله فيك. طيب، وضحت هذه 3 شروط، ننتقل إلى القسم الثاني. القسم الثاني ما هو؟ القسم الثاني من الأسماء الخمسة ما هو؟ ذو. ذو وليس فو. هو الثالث. ذو. أحسن. ذو له شرط واحد. له شرط واحد: أن يأتي بمعنى صاحب. أن يأتي بمعنى صاحب، يعني أن يكون معناه صاحب، لا يكون معناه شيء آخر. يعني لو قلنا جاءني ذو علم، ما معنى؟ يعني جاءني صاحب علم. جاءني ذو علم يعني صاحب علم. جاءني ذو مال يعني جاءني صاحب مال. فذو دائما معناها صاحب، ولكنها في بعض الأحيان تأتي بمعنى الذي. نعم، ذو الجلال والإكرام أي صاحب الجلال والإكرام. لكنها في بعض الأحيان تأتي عند لغة من لغات العرب، وهي لغة طي، هي لغة عراقية، تأتي بمعنى الذي أو التي، يعني اسم موصول تأتي بمعنى الذي أو التي. فيقولون جاءني ذو رأيت. جاءني ذو رأيت، يعني ما معنى؟ ما معنى جاءني ذو رأيت؟ يعني الذي رأيت. الذي رأيت. يعني الذي رأيت. طيب، هل إذا كانت بمعنى الذي أو التي هنا هل تسمى من الأسماء الخمسة؟ لا. أحسن، قلب مكلوم. أحسن، لا تسمى. بأمان الله، لديه عمل بأمان الله. نحن بقي لدينا قليل من الوقت. إذا استطعتم أن تبقوا لكي تكتمل المعلومة. الذي يستطيع أن يبقى سنكمل الآن. طيب إخواني، ذكروا قصة أن عجوز من قبيلة طي حفرت بئرا، فقالت أبياتا من الشعر. من ضمن هذه الأبيات قالت: فإن الماء ماء أبي وجدي وبئري ذو حفرت وذو طويت. فإن الماء ماء أبي وجدي وبئري ذو حفرت وذو طويت. ما معنى ذو هنا؟ ما معنى ذو هنا؟ يعني التي حفرت والتي طويت. هل ذو هنا بمعنى صاحب؟ لا. هل تسمى من الأسماء الخمسة؟ لا. أحسنتم ما شاء الله. طيب، ننتقل إلى القسم الثالث إن شاء الله. القسم الثاني واضح. طيب، ننتقل إلى القسم الثالث وهو فو. وفو هو الفم. فو هو الفم، ولكن له لغة يقال فوك يعني فمك. فوك يعني فمك. ولكن إذا جاءت بالواو فو فهي من الأسماء الخمسة، وإذا جاءت بالميم فهي من الأسماء المفردة. فلذلك الشرط فو ما شرطها للعمل؟ ألا يلحقها الميم. ألا يلحقها الميم، يعني لا تأتي فم. ألا يلحقها الميم. فإذا لحقها الميم
ماذا تسمى؟ إذا لحقها الميم ماذا تسمى؟ اسم ماذا؟ مفرد. اسم مفرد. لا، ليس موصول، ليس موصول. مفرد، اسم مفرد، يعني يعرب بالحركات، ضمة وفتحة وكسر، يعرب بالحركات. واضح إلى هنا؟ جيد إخواني. أنا لا أريد أن أطيل عليكم، أنا لا أريد أن أطيل عليكم مع اعتذاري للإخوة الذين لديهم معلومات سابقة وربما تكون أفضل مني، ولكن لا أريد أن أزيد حتى نكون مع الإخوة الذين هم مبتدئون نسير سويا على مهل إن شاء الله حتى تكون المعلومات رزينة وجيدة ويكون لديهم أساس قوي في النحو. وهناك من الإخوة، أنا أعرف هناك من الإخوة جيدون ما شاء الله تعالى، جيدون عندهم من العلم الكثير، لكن إن شاء الله إن شاء الله نتمنى أن تصبروا مع إخوانكم، ومدارسة العلم أجرها عظيم، أجرها عظيم، ولو حضرت الدرس المرة الثانية والثالثة والرابعة يكتب أجرك، يكتب أجرك. ليس المقصد أن نستفيد معلومة أكثر من حرصنا على أن تحفنا الملائكة. جزاكم الله خير. فما رأيكم نقف هنا أو نواصل؟ نقف هنا عند هذه أم نواصل؟ أن نقف وتسأل. جيد، أنا سأسأل نهاية كل درس إن شاء الله دائما أسأل. جيد. طيب، ولكن سأشترط عليكم شرطا في أسئلتي، سأشترط عليكم شرطا ألا يجيب إلا من أحدده، لا يجيب إلا من أحدده. إن شاء الله موافقون على هذا الشرط. طيب إخواني، نقف عن الكتابة، نقف عن الكتابة. سأبدأ بالأسئلة، سأبدأ بالأسئلة. العضو روافد، العضو روافد، العضو روافد. ما تعريف جمع المذكر السالم؟ ما تعريف جمع المذكر السالم؟ هو ما دل على اثنين، على اثنين أو أكثر بزيادة ألف ونون أو واو ونون. روافد على أكثر، نعم، وأيضا في الشطر الأخير، الشطر الأخير على أكثر من اثنين، نعم، لكن في الشطر الأخير أيضا هناك خطأ بزيادة ماذا؟ بزيادة واو ونون أو ياء ونون. أحسن، أحسن، بارك الله فيك، أحسن، أحسن. طيب، العضو سيبويه، أين جاء سيبويه؟ لا، ليس عذرا، ليس عذرا، هذا علم، ليس عذرا. العضو روافد ليس عذرا، لا تعتذروا، عادي، هذا علم، نخطئ كلنا، أنا أخطئ وأنا أكلمكم أخطئ، ليس هناك مشكلة. طيب،
الأخ سيبويه. ما تعريف جمع التكسير؟ جمع التكسير ما تعريفه؟ آمين وكتب أجرك. هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغيير صورته، مع تغيير على صورته أو مع تغير صورة مفرده تكون أوضح للإخوة. هذا صحيح التعريف أحسنت، لكن من باب الوضوح مع تغير في صورة مفرده. أحسنت بارك الله فيك، بارك الله فيك. الأخ سيبويه الصغير، أنت سيبويه كبير ما شاء الله. طيب العضو قلب مكلوم، العضو قلب مكلوم معي إن شاء الله. السؤال يقول ما تعريف المثنى؟ ما تعريف المثنى؟ هو ما دل على اثنين أو اثنتين ويلحقه ألف ونون أو ياء ونون. أحسنت بارك الله فيك، أحسنت جيد. طيب من بقي من الإخوة؟ من بقي؟ قلب مكلوب، سئل، سيبويه، روافد. من بقي من الإخوة؟ يطلع عندي على الشاف الذي يريد سؤال يطلع. بقي ناصر الدين، شيخ ناصر، شيخ ناصر إن شاء الله معنا. بارك الله فيك. ما هي الأسماء الخمسة؟ ما هي الأسماء الخمسة؟ اذكرها. تو ودو وأخ وأب والحم أو وحم، وحم بدون الكلام. بارك الله فيك، بارك الله فيك جيد، بارك الله فيك. من بقي من الإخوة؟ من بقي من الإخوة؟ لدينا كثير من الأسئلة لم نسألهم، الذين لم نسألهم. الأخ مبتسم، الأخ مبتسم إن شاء الله معنا. الأخ مبتسم أين ذهبت؟ من حاج. الأخ مبتسم
سؤال سهل أو صعب؟ سهل أو صعب أخ مبتسم؟ الأخ همسات بعد مبتسم مباشرة، بعد مبتسم إن شاء الله. سهل. طيب أخ مبتسم، أعطني مثال لجمع التكسير. سهل جدا، لكن سيلحقه سؤال في ذيله، سؤال يتبع سؤال. لا تخف يا ناصر، سيأتي. الأخ مبتسم، مثال لجمع التكسير. كره المعلم الطلاب. لا حاشا لله أن أكرهكم. هات مثال غير هذا. الطلاب أحسن. كرم. أكرم، تقصد أكرم وليس كرم. أكرم من التكريم. كرم أحسن. الله يعيننا ونكرمكم إن شاء الله ونكرمكم. أحسنت، بارك الله فيك. الطلاب أحسنت، شاطر ما شاء الله. لكن أخبرني لماذا سمي تكسير؟ لماذا سمي تكسير؟ لماذا جمع المذكر سميناه سالم هناك وهنا سميناه تكسير؟ من التعريف، لو تابعت معنا التعريف. دعه يفكر شيخنا، دعه يفكر جيد. ما تابع التعريف. طيب، ما معنى تكسير؟ ما معنى تكسير؟ لا أحد يذهب على الخاص، انتبهوا. ما معنى تكسير؟ بمعرفتك ما معنى تكسير؟ نقول فلان كسر. ما معنى كسر؟ فيهم بتكسير الآنية. نعم بتكسير الآنية، مثلها نعم، بعض الحال مثلها. عندما نكسر الآنية مثلها نكسر المفرد. التكسير ليس حذف شيء من ليس حذفا وإنما تغيير يعني يفرقه. تفريق، هو تفريق. أحسنتم، بارك الله فيكم. العضو همسات وعدنا بسؤال. همسات معنا. نعم. السؤال سؤال صعب إن شاء الله. إن شاء الله سهل عليكم. الأخ مبتسم بارك الله فيكم. أنا أكثر من الأسئلة لكي ترسخ المعلومة. الأخت همسات، قلنا أن ذو لها شرط للعمل. لها شرط لكي تكون من الأسماء الخمسة. ما هو شرطها؟ ذو. أن تأتي بمعنى صاحب. أحسنت، بارك الله. هل تأتي بمعنى غير صاحب؟ هل تأتي همسات
السؤال لها. هل تأتي بمعنى غير صاحب؟ لا. تأكدي. هل تأتي ذو بمعنى غير معنى صاحب؟ نعم نعم. رغم أن الإخوة دخلوا بدون إذن، لكن السؤال لها. ما شاء الله. والعضو البتول يجيب. هناك متصل. نعم إذا كان موصول تأتي بمعنى موصول، اسم موصول، الذي أو التي. أحسنتي بارك الله فيك. الأخت البتول لم نسألها. البتول الآن. نعم نعم. البتول جاوبت. البتول اعطيها السؤال. نعم. طيب. اللؤلؤة. اللؤلؤة إن شاء الله معنا. نعم. أحسنت. الإخوة لا أحد يكتب. الإخوة انتظروا حتى نكمل الأسئلة. الأخت اللؤلؤة. قلنا أن فو لها شرط للعمل. لها شرط للعمل لكي تكون من الأسماء الخمسة. ما هو شرط فو؟ اللؤلؤة. ما هو شرط فو لكي تكون من الأسماء الخمسة؟ لا يلحقها الميم، وإذا لحقها الميم تسمى مفرد. أحسنت بارك الله فيك. طيب. طيب. أنا لدي اقتراح. الذي يريد أن تكون الأسئلة عامة والأجوبة عامة ممكن. وإذا تريد أن نحدد مثل ما نحدد الآن، العضو فلان يجيب فلان يجيب، لكي يشارك الكل. رأيكم. من يرى الرأي الأول يضع رقم 1، ومن يرى الرأي الثاني يضع رقم 2. الذي يرى التحديد يسمي تحديد، والذي يرى غير التحديد يقول غير تحديد. طيب. طيب. طبعا التحديد ليس فيه إحراج. الذي لا يستطيع أن يجيب لا يجيب. الذي لا يستطيع أن يجيب أنا سأذكر اسمه وسأقول هل هو معنا، سيقول نعم. إذا ليس معنا لا يذكر، لا يقول نعم، والسؤال ليس موجه له. سنبحث عن شخص آخر. ما رأيكم؟ لا يلزم. سيبويه لا يلزم. لا يلزم التحديد. لا يلزم. أنا سأذكر اسمه مرة واحدة. إذا لم يصعد معي ينتقل السؤال إلى الشخص الآخر. جيد. أحسنت ناصر. أحسنت شيخ ناصر.
أخ مبتسم ما شاء الله. فسنجعل هناك سؤال قبل الأسئلة، أنه من يريد السؤال يصعد، وهكذا. جيد، أنتم مع هذا الرأي إن شاء الله. جيد، إذا رأي جيد إن شاء الله، رأي جيد. طيب الإخوة، أتمنى أن كل شخص الآن يوجد لديه دفتر وقلم يكتب المعلومات، نتمنى، لأن الاعتماد على الذاكرة ليس صحيح. الاعتماد على الذاكرة ليس صحيح، لأن بعض المعلومات جديدة ولا تثبت سرعان ما تشرب. الذي يكتب مباشرة بعد طرح الكلام أفضل. العلم صيد، الكتابة قيده. نعم، بارك الله فيك. سنتوقف هنا، نسأل الله أن يبارك في الجميع. أضع 5 دقائق فقط، 5 دقائق فقط حتى تكتمل 8. 5 دقائق فقط للأسئلة، 5 دقائق للأسئلة. الذي لديه سؤال والذي يرى أن هناك سؤال وضع يجب أن ينتظر حتى نجيب عليه. يقول: هل بصفاتك تغيير وقت الدرس؟ لأن الدرس وقته يكون في وقت الدوام. ولا، هذا ليس علي، نحن عملنا شورى ووصلنا إلى هذا القرار، ولكن ممكن تكلموا مع بعض، تكلموا مع المشرف أيضا، وأخبروني بعد ذلك. هذا يدور فيما بينكم، ثم تضعون علي رأيكم وأنا سأنظر. يقول: جمع امرأة نساء، ما نوع هذا الجمع؟ هذا أخي يسمى اسم جمع، يسمى اسم جمع، واسم الجمع ليس له مفرد من ذاته، ليس له مفرد من ذاته، يسمى اسم جمع. كذلك أولو وعالمون عليون وعرضون شذ والسنون. واضح أقصده؟ جمع الجموع مثل أقوام، مثل أقوام، قوم هي جمع، جمعها أقوام. بارك الله فيك. من حفظه معي. بارك الله فيك. لو تكون الأسئلة في نفس الدرس يكون أفضل من الاستفادة والفقه المعلومات. هل هناك سؤال آخر أم نغلق؟ ما هي ملحقات جمع المذكر السالم؟ الملحق بجمع المذكر السالم كثير. هي الملحق الذي ليس له مفرد من أصله، وهي كما ذكرتها لك: أولو، عالمون، عليون، أرضون، سنون، وهي كثيرة، وإنما ذكر ابن مالك بعض الأمثلة فقط، لكن تتبعها يأتي من عدم وجود المفرد. إذا لم تجد مفردها فاعلم أنها من الملحقات. وكذلك أيضا من ملحقات المثنى مثل كلا وكلتا. غالبا غير الشواذ تجد أن الملحق بالمثنى ما ليس له مفرد من أصله، والملحق بالجمع ما ليس له مفرد من أصله.
بعض الأسئلة متقدمة، وعندما نجيب عليها الإخوة يصير بعض الغبش عندهم، يعني لا يفهم شيء فيصير عنده عقدة من النحو. دعونا في درسنا، يعني في نفس الدرس يكون أفضل. جمع. لا، هذه جمع ليست من الأسماء الخمسة. هذه مثنى أقصد، ليست من الأسماء الخمسة. لا. ذو طبعا لا تجمع، أكيد لا تجمع. ذو لا تجمع، تأتي في وقت إن شاء الله في تفصيلها. لكن ذواتا اللي هي ذو وثن اللي هو ذو، هذه شرطها ذلك الشرط، وهي على أصلها يعني مجردة غير مزيدة. إذا زيد فيها شيء خرجت، لأنها مجردة وأيضا جامدة لا يزيد عليها شيء. أودية ووديان. أودية ووديان، هناك من المفردات ما لها أكثر من جمع. يجوز، نعم. تقصد يجوز الوجهان في أودية، في وادي، أم في كلامك الأول؟ في وادي، نعم نعم، يجوز الجمعان. ولكن إذا جمعت بأحد الجمعين يتغير المعنى، يعني قد يكون هناك اختلاف لغوي بسيط في أودية وفي وديان. يكون هناك اختلاف بسيط أظنه بأن يكون أخضرا أو يكون يابس. يعني الوادي المزروع الذي فيه شجر وثمار ونخيل يسمى ماذا؟ يسمى أودية. والتي ليس فيها أودية وليس وديان، والتي ليس فيها شيء تسمى وديان. ومثلها مثل ريح ورياح، هي جمع كلها، ولكن الريح للعذاب والرياح للخير. ريح صرصر ورياح. خلاف لغوي وليس نحوي. أظن وضحت المعلومة. ليس لها علاقة بالنحو بالذي نذكر، خلافها لغوي بعيد. فائدة لغوية نهاية كل درس. طيب، سأعطيكم الآن فائدة. نحن ذكرنا الكلام وسأعطيكم فائدة لغوية، أن الكلام يختلف عن الكلام ويختلف عن الكلام. فالكلام له معنى، والكلام بالكسر له معنى، والكلام بالضم له معنى. الكلام بالفتح هو ما ينطق به أو ما نتخاطب به، وهو الكلام المعروف. أما الكلام، نعم، اللفظ. أما الكلام بالكسر فهو الجرح أو الجروح. الجرح، لكنه الجرح الغائر. لا، ليس الكلام، كلام. الجرح الغائر يعني الجرح الكبير يسمى كلام. أما الكلام بالضم فما هي؟ أما الكلام بالضم فهي الأرض القلزم. هي الأرض القلزم، ومعناها هنا الأرض التي لا تنبت. الأرض التي لا تنبت. واضح. القفراء، نعم، قفراء.
ويطلق عليها القلزم. وأيضا الفرق بين الجبال جبل وجبل وجبل، ما الفرق بينهم؟ ما هو الجبل بالفتح؟ جبل. ما هو الجبل بالفتح؟ ما تخاطب به. الجبل هو المرتفع من الأرض، وما ارتفع من الأرض. أحسن، ما ارتفع من الأرض وكان له شروط، بعضهم يقول حادا حتى لا يشمل الهضبة، وبعضهم يقول خلاف. المهم هو ما ارتفع من الأرض. أحسنتم. طيب ما هو الجبل؟ ما هو الجبل بالكسر؟ الفطرة؟ لا، ليست هي، تلك بالضم. الجبل يقول الله عز وجل ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. والأتباع ليس الأتباع خلقا، تأتي خلقا وتأتي أمة وتأتي قوما أو طائفة أو جماعة، هي الجبل أو الجبل. وما هو الجبل؟ وما هو الجبل بالضم؟ ما هو الجبل بالضم؟ الفطرة حسن، أو الطبيعة أو العادة. يقول الشاعر جبلت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقدار والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار. نعم، ونفسها جنازة وجنازة وغيبة وغيبة. نعم. والسلام والسلام والسلام، وغمر وغمر وغمر. سنأخذ في كل يوم فائدتين لغويتين إن شاء الله. نكتفي هنا اليوم، نكتفي عند هذه الفائدتين. نعم، نكتفي هنا عند هذه الفائدتين، يكفي. طيب إخواني، هل هناك سؤال آخر أو نغلق؟ أنا لدي عمل بعد قليل. إذا لم تكن هناك أسئلة، شيخ ناصر اصعد على المايك. شيخ ناصر اصعد على المايك. آمين وإياكم إن شاء الله.